Hi للجميع، ان شاء الله تكونوا ديما بخير. في هذا الفيديو حابة نبارطاجي معاكم واش كاين داخل Garden City، يعني الجزء الثاني من هذا الفيديو. كاين نص وريت لكم ونص ثاني هذا هو. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ما تنساوش ديروا like و share و subscribe. قبل ما ننسى، راني درت فيديو تاني كيما هذا، راح نديركم في صندوق الوصف، وما تنساوش تتابعوني وتشاركوا الفيديو مع اصدقائكم لتعم الفائده. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو بزاف بزاف، وراح تشوفوا بزاف حوايج في هذا Garden City. نتمنى لكم فرجه ممتعة وما نطولش عليكم. Let's go.